مرحبا شباب، رجعنا وياكم سحبة الحظ، انا ومريومه، ونشوف ياها الحظه حلو اليوم. اليوم تحدينا غير شكل. اليوم تحدينا نار، بس العاب. انا ومريومه حنسحب على هاي الارقام، شكو رقم هنا يطلع مثل تطلع له الطوبه. شباب، كل ما اشخط رقم هنا تطلع لنا لعبه هنا، كل من هي ورقمها، وراح نبلش. اكيد شباب فهمتوا شنو الفكرة؟ إيه. ويلا نبلش. يلا شباب حنبلش، يلا مريومه خلينا نبلش حجره ورقة مغص. يلا. يا اللي بلش اول، يلا. حجره ورقة مقص. لا راحت علي شباب. خلينا هسه انا ابلش شباب وراويكم الرقم راح يطلع، تمام؟ يا الله انا بس شيء عاجبني. مقلوبة. إيه. 49. شنو 49؟ والله 49 يا شباب، 49. 49 طبعا، 49 شباب، 49. خلينا ندور ال 49 شنو هي؟ شوفوا لي 49. هاي 49 شباب. حظي حظي، خلنا نشوف حظي، والله حظي فقر وحق علي فقر. وين ما ذبه؟ من ايش طلع؟ طلع طرقعه سوداء، خلينا نفتحها. يلا يا شباب خلينا نفتحها ونشوف شكو بيها، بعد ما اعرف. يلا خلينا نفتحها شنو؟ اف واو واو، وشريها مش طبيعي. والله طالع. شباب الله شاهد، عطور فد شيء. شوف العطور الله شاهد. انا شنو؟ ارفع الكاميرا. لا لا دهن. ارفع الكاميرا. اوقف. ارفع الكاميرا. اخذ ذوقه ما أدري. شباب حظي. جيب على الكاميرا. إيه. شامبو. شامبو. شباب حندوري. لا مو هيك، مو هيك، اوقفوا، مو هيك، مو هيك. ها. اي والله هيك انسى. صفر. صفر. حظ مريومه صفر شباب. بالونه صفر. طبعا هذا حظ مريومه طلع نفاخه والصفر هذا. تمام شباب؟ يلا هسه نشوف حظي. 24 حظي. حظي 24. شوف والله. ال 24 وين؟ يا الله وين 24؟ 24؟ 24 24 24 25. هذا 24. وين؟ قناع مال ارنب. والله. 24. إيه. شباب ترى حظ نصرة 24، وانا هم طبق. تعال. شنو؟ هاي شنو؟ 24. يعني نبغى ايش الاخير حلقة؟ إيه. يلا تمام. كل ما يطلع لك رقم نحطه على قفة. يلا هسه القناع شنو؟ ناخذ قناع كله. طيب. يلا. 1 2 3. يلا شباب، يلا مريوم هسه حظك وانا شلوني بالقناع. يلا. نحن نبغى هاي يلا. اعطيني دوري. شباب ضلوا ويانا. شوفوا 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 الوحش المتوحش، الوحش اللي ما ينقدر، الماء. 27. 27؟ ايه. طبعا يلا شباب هسه هنا نكمل. يلا. 27 شباب، 27. وين 27؟ هذا 27. وين؟ وين؟ هذا 27 وين انت؟ 27؟ أيوة. اي ها 27. شنو هذا؟ احنا نريد شيء ثقيل معودين، شيء ثقيل. لزقه. يا الله. لزقه مال شنو هي؟ مال التليفون. ويلعب. يا الله. الله اكبر. الله اكبر، لزقه مال التليفون، الله اكبر. بس هو شيء حلو يعني. يلا يلا بالنهاية يلا هسه هاي دورك. دوري؟ انا بس حظ احلى من حظ. صفر. صفر. بالونة. صفر، انا حظ صفر. وين البالونات؟ وين؟ هذه بالونة. هاي البالونة. يلا. طيب يلا. دوري. هسه دور مريوم. شباب. يلا دور مريوم. يلا هسه انا شنو هي؟ حظي. يلا حظي يعني زين. يلا يلا. اختار مقابل 24. يلا. صفر. صفر. يلا. صفر. شو كنت توصل الطوبة شباب؟ شو كنت توصل الطوبة؟ يلا. الطوبة لي. والله الطوبة إن شاء الله. شوف من حظ من الطوبة. يلا. لي يا شباب. يلا. هسه، لي. هسه نفسه بقى. طبعا شباب حظه هو 42، وخلينا نشوف 42 شنو هو. خليكم. بالضبط هو هذا الرقم 42. نحن نشوف 42 قناع. طبعا حظنا هم قناع. ها؟ صار عنده قناعين. هسه صار عنده قناعين. لبسه. والقناعات ها؟ دوري يا شباب، دوري. هذا هو الرقم هنا مال القناعة. دوري يلا. شباب. يلا. اختار هذا. صفر. صفر؟ هات نفاخة. نفاخة. مليت. ليش يا رب؟ اني شباب، انت صفر؟ ربي ليش؟ هسه انا هم مصفش، خلينا نشوف. 17. أوه، 17 وحق ال 17. هذا 17 snipe. اوه snipe مدري سناب مدري يسمونه، والله ما اعرفه. 17، اشوف 17. لا snipe وبيه الكاميرا عندي. بيه شباب طبعات لا، هو هذا سناب، هو سحبه واحدة بعد شنو؟ عندي عندي. snipe مدري سناب. لا، ترى باثنين، هو كل واحد تاخذ باكته كله. ترى باثنين هو، مو واحد، لا واحد. يلا اثنين. سناب، يلا ناخذ سناب. شباب، دوري. يلا. اوقف، لا تباوع. يلا. كلبنا بالصفر. صير صفر، هم صفر، حظ مريومة هم صفر، يلا صفر. ارجعهن وعادي. بالونة صفر، هاي بالونات، هاي بالونة. يلا شباب، يلا شباب، اذا عجبك الفيديو خلي like واشتراك، واذا ما عجبك هم خلي بس like واشتراك. هن بين حالتين انت خلي اشتراك و like، ان الفيديو راح يعجبك وبي العاب حلوة كلش، تمام؟ يلا، وشوف الطوبة وين راح تطلع. إيه، الطوبة انا العب طوبة، لا لي اكيد. أنا لي. بارعة يلا. بالطوبة. مارعب. بارعة مو. بارعة، ها يلا هسه نختار شباب، يلا هاي. إيه. بارعة صفر صفر وحق رب يا الصفر. الله، شكرا. وحق رب، شكرا يا الله، صفر، يلا. دوري شباب. يلا سم. دوري. هاي. على كيفك، يا الله. يلا. بطلنا صفر. صدق والله صفر. والله صفر. ها صفر. صفر. ادري شنو السالفه، صفار صفار. يلا يلا شباب، هسه الي صفر، نفاخه هسه لي. شباب، اللي عجبك الفيديو خلي like وصفر. هسه الي. wow. 20. 20. 20. 20. 20. شنو 20؟ يلا شباب، طلع ال 20، متحمس اريد اعرف ال 20 شنو. شوفين ال 20 وين؟ يلا شباب. هذا ال 20. هذا ال 20، اها لقيت ال 20. تعال حكيم، جيب كاميرتك وشوف ال 20، شوف حظي. خلينا نشوف هسه حظنا. طلع لعبة للبنات طبعا هي. تعطيني هدية. ها؟ تعطيني هدية. اخذ لي وحدة. وحدة ناخذ بس وحدة. يلا. تعطيني. طبعا هذا حظنا طلع. أنا ها. اذا انه من طلع بنات، لعبه مالت بنات، حنعطيها المريومه. انت قدم. شكرا. شكرا. نصر اعطانا هذا القلب، بس راح اقدمه لكم انتم العائلة الثانية. يلا شباب، عائلتنا الثانيه، خلينا دوري. نشوف. دوري دوري. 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 والله. لا. هو مو دوري لو لا والله. يلا، صحيح عمو، كار ثاني. يلا. شلبنا بالصفر، كل صفر. شيء ماكو، بس هذا صفر. الاثنين طالعين صفر. وباقي كله بالون. صفر صفر، وين ها بالونه؟ ها ايش بالون تبع اشتري انا؟ خلينا نشوف. صفر سبعة. سبعة. وكمان حظ اليوم، يلا طوبة، انا ما لي شيء بس طوبة شباب، سبعة. 10 طوبة ما تقدر سبعة. تاخذها. 10 طوبة ما تقدر تاخذها. والله والله هذا السبعة شباب طلع هو slime و slime slime وحق سلايم، هذا slime slime سلام وكاشين. دوري يا شباب. يلا، أعطوني. يلا. نصر طلع سلايم، بس انا راح العب خليه. هو اي سلام، ايوه سلام سلايم سلام. شنو هذا؟ شنو؟ يا. خرب يوم الصفر، كافي. صدق؟ يلا هسه انا طبعا خلنا أنا، لا، خلنا نختار رقم بعيد، خلنا نختار رقم بعيد. اخذي نفاخ. صفر صفر وحق علي. شكرا، يا الله يا الله. وحق علي صفر. يلا اختاري. اخذت نفاخه، اخذت نفاخه. اي حلو، يلا. يلا شباب، نختار 35. اي 35، خلينا نختار 35. هاي 35. cover مال التليفون. cover. cover. شباب، طبعا ما عنده لزقه تليفوني، الله شاهد توصل لزقه للبيت، بس كون يدلينا البيت هو يرجع لبيتنا هنا ونعطيه لزقه. يلا، هم زين هم زين. يلا. هم زين. تمام، يلا. إيه هالمره دوري، هالمره دوري، هالمره دوري. شلبت، يلا. صفر. يا الله، شوي. صفر. شوي، كل اصفار هم زين. صفر، يلا خلينا ناخذ، يلا اختار مريم، اختار بسرعه مريم. عشان هذا لا تباوع. يلا. 36 شباب. 36. 36. 36. cover. Cover لزقه. اخلص من البالون، جان هسه ال cover. لزقات، ايش لزقات؟ لزقات، لزقات. لزقات، عفوا عفوا. لزقات لزقات. هسه من اللي صفر. هسه نختار بالونه، يلا بالونه بالونه. يلا. ها صفير. 39 بس كون مو 39. يا الله شنو؟ ما اكو هنا 39، ما عندنا هنا 39 والله هنا. ها يا لوتي صفر. 39 39، لقينا ال 39، لقينا ال 39 يا بشر. هذا هو ال 39. ما ادري شو مشيسينه. مال بالساعة طلع لك. اي صابونه يعني عطور بيها. تمام شباب؟ هسه الي شامبو، يعني بين قوسين شامبو. يلا يلا العب العب. 47 47 وفد شيء ثمين. هاي 47 انا عارفه. الله شاهد يمكن ساعة شفته. ايش كثر 47 47. هذا 47 كفر ما اوه كفر، خرب حظه. لزقه لزقه لزقه، يلا لزقه. يلا يا الله. صفر صفر صفر. ها هاي صفر. راح انتحر بس من ورا الصفر. ولا لا، خلينا نختار شغلات بعيدة. 43 34 كذا اوفي. 34 34 عفوا عفوا عفوا، هذا 34. 34. قناع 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 يا شباب، علامة طلع قناع وانا نختار قناع شباب، قناع. ايه يا الله 41 شباب، 41 41 41. ايه 41 ما كنا انا 41. هذا 41. هاي شو اسمها؟ 41 قناع. شنو بس انا اخذ قناع؟ كان عندك ثلاثة. انا اول واحد. انا ثلاثة قناعة. هسه وين هاي؟ أب. 22. والله 22 22 22 22. هذا قناع. قناع سلطيني على 22 قناع. قناع اني مختاره. 22 قناع. قناع. 4 قناع. 4 قناع. يلا قناع. شباب 11. 11 11 11 وين هذا؟ هذا 11 شباب لقيته. شنو؟ هذا شنو هو فوق؟ 11 شيء يعني هذا الشغلة اكو. اخذه اخذه كامل. رموه. وش عبال الطوبه طفر قلبي. حرامات. شنو هذا 11؟ طبعا وقف خلينا نشوفها. المريومه قناة العربية، خلينا نشوف قناة العربية ايش بيها. خلينا نفتح خلينا نفتح والله شنو ايش بيها قناة العربية. لسكتهم راح جوج جائزة. والله شنو هذا؟ لزقه لزقه التليفون شباب. بس شنو من لزقه مالتي؟ لزقه من قناة العربية تودينا لزقه التليفون مالت ايفون، مالت ايفون. يلا مو على شو اسمه. طيب طيب ها قناة العربية شكرا وديتينا قناع صار قناع هواي من كثر ما حسيت قناعة. خلينا نشوف نختار هنا 10 10. الطوبة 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 بعدها الطوبة. تعرفون الطوبة كم بشر قايل لي عليها؟ وينها؟ حصلنا الطوبة. الطوبة إلي، كرة القدم إلي. أمي دي حظي. جماعة الشغلات كلش حلوة. ايش نفتحها كيف؟ كذا وش ايش؟ حاطين. طبعا هاي الطوبة، حظي الطوبة. حاطين لك هاي تنفخها. ايوه هاي الابرة مالتها. جاهزة. هاي بربع مريومة لزقي. لزقي لزقي. 29 29. شنو 9؟ اخر لا كذا وشيء. 29. ما كنا 29 شباب، نشوف 29 كفر مال ايباد. كفر مال ايباد. 29 كفر مال ايباد. اكو صديقي كلش احبه عنده كفر مال تليفون، فما عنده هذا يسمونه هو؟ هذا شو اسمه؟ كفر. كفر. لا لا صدق والله 29 اعطي الصويحبي. الصويحبي الصويحبي. يلا يلا والله فقر عادي كله فقر، عمانه كلها شغلات حلوة. كفر مال ايباد، يعني طوبة، يعني ظل عندنا السلاح 21 21 هذا. لزقه مالت لزقه لزقه. لا مو لزقه هذا. لزقه. هذا. وينه؟ هذا بعدني فقر من البداية والله. والله. من البداية هذول البقاره طبعا. يلا ها هسه اني ربي رزقني الصفر. رزقني الصفر. يلا صفر والله صفر، رزقنا بصفر. رب رزقنا بصفر. يلا ربي هم رزقني. اعطونا صفر. ايه قصدي اعطونا صفر. هم والله. يلا رب رزقنا ببالونتين مو بال. يلا هسه لي. يا الله يا الله. صفر صفر. صفر. يلا راح تشخط مريم. يلا شخط مريم. ركز. تركزي. طلع هاي تبغي. طلع السلاح. يلا 38. 38. شنو 38؟ يا شباب 38. 38 38. لزقه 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 لزقه. هسه اجى دوري وانا اشخط رايح. تمام؟ يلا شخطه شخطه شخطه. صفر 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 صفر. نفاخه. يلا الشخطه. يا الله شنو هذا؟ وخر. يلا. على 15. 15. كمامه كمامة. كمامه كمامه كمامه. 16 و6 كمامه. كمامه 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 كمامه. كمامتي. يلا خلي لبسي كمامه. يلا يلا حكيم صور. يا كورونا. يلا لبسي يلا. هسه دوري بالشخطه. دوري بالشخطه. شخطه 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 شخطه. صفر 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 صفر. الله رزقك بصفاره. صفر. يلا هسه صفر. يلا يلا مريومه. يلا يلا. اوه رقم شنو؟ زياد. 9. 9. هذا لو غلطانين. 9 9 كمامه. لا مو 9. وينها وينها؟ اوه ايه 9 9. وين التسويق؟ 9 هاي. ايه 9. تمام. كمامه. الله رزقنا كمامتين. الك وحده ولي شخطيه واحدة. شخطيه عدل شخطيه. هات بين الرقم خاطر بين. يلا يا الله. يلا صار عندها ايش اسمهن؟ شنو؟ كمامتين. كمامتين. يلا هسه نشخط هنا. وحاب 37 دينار. 37 37. وين 37؟ 37. كف. لزقه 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 لزقه. وين شخطت هذا؟ 43. 43. يا الله. 43 43. هنا 43. باي باي. هاي 43. يلا طلع هاي شو اسمه قناع. تعادل 3 ب3. 4 ب3 ب3. يلا. 4. 32. 32 32. هاي قناع. قناع. يلا لو خلصنا قناعة. 12 12. كفر كفر. 12 كفر. 32. يلا شنو هي؟ 12 طلع. كفر. ايه كفر. كفر مال التليفون. هذا تليفوني. يلا عم هاي هي. وين اللعبة مالتي؟ صفر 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 صفر. هات السحب. هذا الصفر. يلا صفر هم صفر. صفر. هاي الصفر. 3 3. كفر. 3 كفر. والله. والله كفر. وين؟ كفر والله. ايش بيك؟ وين 3؟ الله شاد 3. ها. طلع لي كفر. لو تليفون انا 11 ضروق بروط 12 ضروق. يلا يلا يلا. صفر. صفر. هات هات صفر. عرض خلاص. صفر. انا هم صفر. 25 لعبة. يلا يلا مريومة. يلا صفر. هم صفر. هم صفرات. يلا شباب كله صفار اليوم. صفر. صفر. 26. 26. 26 شنو 26؟ هنا 26 القاه. الله اكبر. 26 وين 26؟ هنا 26 تو يمكن السلاح. لا السلاح لا. 25 سلاح زين. وهي هاي 26 شباب. سيارة حصلت 26. الله اكبر، 26 سيارة. اتخبيها. كلها شغلات حلوه، كلها شغلات مرتبه. انا حظه حلو، حظه حلو، حظه حلو. يلا يلا. 25. 25. اوه يا 25. فازت بشيء حلو والله. انا كنت تمنيت، الله كان تمنيت هاي احسن، اعده احسن من الطوبه. بادل؟ ها؟ لا، ما بادل. عليك 300. عم هنا يمكن كله فاهي، بس هذا جيب مالتي ما طق. لا ايه، ما اشياء ما تساعد. سلاح سلاح. انا ما احبها، احبها بس هاي، الله شاهد بس احب هاي. اوه يا سلام عمي، شنو هاي؟ والله احسب فيه؟ لا هاي سحب يا اخي، خلينا نسحب. اوف لا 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 لا، شنو هي؟ اوه يا اي هيتي. لا. العب. العب. لا لا. العب، يلا. جاي يلعب، جاي يلعب والله. ها كل شيء ولا سلاح، كل شيء ولا سلاح. يلا مع بعضهم ما حد يقدر لي. صفر صفر. ويني؟ يلا صفر. هسه صفر. هاي نفاخه من السلاح تفقه الى تفقه الى صفر. يا شباب 18 وطلعت لي هاي 18. والله عم حظك هسه صار حظك شنها؟ خلينا نشوفها 18 شنو. اكو شيء هنا ب 18، اكو شيء ب 18. هو الرقم هذا ايش بيك هذا؟ اكو شيء ب 18 والله. الله اكبر، الله اكبر. خريطة؟ والله خريطة يمكن والله. والله خريطة. وعلى والله هيك يعني، ما هيك تصير هيك. فشي wow، مريم طلع لها شيء wow يعني حلو. شوف ايش قد تخبط، فانا بركت انا حظي يعني. يلا نعلقها هنا يوم من الايام. يلا خلينا نشوف انا حظي. حظي ما قعد وياك. 44. 44. 4. انا اموت على هاي 44. عليه غناع. حظي غناع، حظي غناع. لا شباب رقم 2. رقم 2؟ الوان. الوان رقم 2، الوان المريومه. الوان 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 الوان. يلا الوان. الله اكبر والله تخبط. يلا يلا هسه الي. يلا مريومه. صفر صفر. يلا صفر. صفر جيب. يلا 33. 33. 33. قناع. هذا خير قناع. لا بعد قناع. يلا قناع. يا الله اكبر الله. قناع يلا. اعطيني اعطيني. صفر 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 يلا صفر. شوف حظي، حظه صفر صفر، بس انا حظه هذا هيبه. يلا اي صدق. يلا والله هسه حظي. خلينا نشوف السحبه مالتي. السلاح بس طلع لي صفر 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 وحق الله صفر. شباب 23. 23؟ اي 23 شنو هي 23؟ 23 غناء. عندنا اخير غناء. لا بعد غناء. لا عبالي خلص. حرامات اذا خلص ارتاحوا علي. يلا اعطيني. 45. 45 شنو 45؟ بلكت هذا 45 هذا هم 45 هذا. لا هذا ها هذا 45. يا الله. ايه. لزقه صفر شباب. لزقه مال التليفون. صفر صفر صفر. هنا عندنا معقم 2. شنو ايش قد؟ صفر صفر. عندنا معقمين على رقم 14. يلا هاي هسه السحبه مالتي مال اني 25 61. والله 19 19 19 19 19 19. هاي 19. والله لا والعباس هاي 16 هاي 19. ما اشوفها. طيب شباب طلع لي غناع. حظي غناع. لا 13. اوقفي 13. طلع لي غناع. البيبسي. غناع قناع. يلا شباب يلا يلا رقم 4. رقم 4 شباب، رقم 4. غناع. رقم 4. هذا رقم 4، ما ادري شنو هو رقم 4. سلايم ما ادري شو اسمه، سلايم. السحب مالته ونشوف حظنا شلون ايش يصير. هم صفر. 30. 30 30 يا عمر. هذا 30. 30 30 صدق هذا والله. لا عفوا. شنو شورخان؟ شورخان طلع له شورخان. 30 شنو لا لا والله اوه انقطع. لا لا حرام. يلا يلا شباب، هذا المهم هاي وصلت فكرة؟ هاي يلا يلا يلا. هسه حظ مريومه، خلينا نشوف حظ مريومه شنو. 16. 16 والله. شنو 16؟ هذا 16 كمامه. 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 اخير كمامه. اخير كمامه المريومه، وثلاثة صار المريومه الكمامات. كلهن ذي الكمامات والله، كلهن المريومه الكمامات ثلاثة. هسه اللي هي السحبه. هسه خلينا نشوف حظي. باقر ضار. حظ الما قعد وياك. صفر. دوري. يلا. صفر. صفر يلا. هسه صفر، المهم صفر. هاي النفاخ هاي. هسه والله زين. هسه لي صفر. المهم والله هاك. إيه؟ شوف حظ مريومه، يا رب ان شاء الله هم صفر. انا صفر. ليش تدعي انت؟ والله صفر. هاك هاي نفاخ. هاي نفاخ لك ونفاخ لي. هسه لي. هسه اني. يحط لنا لا يحط بالون. هسه هم صفر. إيه؟ إيه؟ حظها هم صفر. يلا. أعوذ بالله. اوقف. يلا يلا بسرعة بسرعة. 6. 6. يلا حظ مريومه 6. 6 كمامات وخلصن. يلا هسه السحبه لي يا شباب، وان شاء الله ان شاء الله حظه يطلع حلو. 9 8 8 8 8. يا الله 8. يا الله 8 ان شاء الله شيء حلو. يا رب يا رب يا رب. 8. اي 8. 8. الله شيء حلو ويخبل. صار عندك اثنين. ها صح. وحده تاخذها كاملة مو صح؟ ها وحده كانت تاخذها كاملة؟ ايه. والله 17 8. لا لا. اعوذ بالله. اخذ يلا 2. اخذ 2. لا هي كاملة. شنو 8 تاخذها كاملة والله. يلا يا شباب حندوري. المهم اخذها 8 كاملة. لان 2. تمام؟ شباب نسوي. يلا هسه حظك. يلا مريم ما نباوع. يلا بس لا 14. 14. شوف ال 14 وين؟ ال 14. ال 14 وين؟ 14. شوف هذا ما 14 هذا. هذا ما هذا شباب معقم 14. معقم معقم 14. يلا معقم 13. 13 على 13. شنو على 13؟ على 13. هذا 13. شنو؟ ها 13 قناع. صار الى قناع، صار كل واحد وحش. ايه كل واحد وحش. هسه احنا صرنا وحشين. قناع طلعها قناع. يلا اوف توف. يلا هات قناع. والله بروح اشوف. يلا هاي روحي بلشي. يلا يلا خلينا بس قناع. يلا شنو هاي يا ابو الشباب؟ هاي شنو يا ابو الشباب؟ مال شنو؟ يلا هسه السحبه لي؟ ايه السحبه لي ونشوف حظنا شو يطلع. 0 5 5. شنو 5؟ 5 5 5. شنو 5؟ هاي 5. هاي 5 معقم. معقم. هم طلع عندنا معقم. شنو بس انت واحد؟ هسه السحبه المريومه خلينا نشوف شنو مريومه. 0 0. يلا 0. طين 0 لي. عوف عوف. يلا السحبه لي مريومه شوي اعطيني مجال. يلا عوفي عوفي. يلا سحبتي 50. 50. شنو 50؟ 50 شنو 50؟ وين 50؟ هاي هاي 50. 50 هاي شباب طلع لي 50. هاي هذا رقم 50 طلع لي 50. يلا شنو شنو مريومه؟ يلا 0. هم 0. يلا انطني هم صفرتي. يلا هسه نشوف حظي حظي حظ حظي حظ 0. حظ 0. لو من زمان قاعد يلا. صفر. هسه السحبه والاخيرة ولا شنو ما عاد ما اعرف. يلا مريومه 1. 1. اي خلينا نشوف دور الواحد شنو. الواحد الواحد الواحد. هاي الواحد شباب طلعت لنا الواحد. اي نشوف هاي الواحد. خلينا نراوي. هاي الواحد. خاف تختلف. ها نشوف خلينا نشوف. هاي نفسها هم نفسها. يمكن نفسها. نفس الحظ. نفس والله شباب طلعت 2. ليش ما نصت وحده لو اثنيناتهم بي؟ ها بعد. يكتبونا بالتعليقات. ها نحط نصت وحده ولا لا؟ عفوا خلينا نفتحها خلينا نفتحها. نفتحها. مثل هيك. اوقف. شنو؟ شنو؟ يلا هاي هي. هسه هاي هي. حظ مريومه طبعا الاثنيناتين. شباب هنا انتهى الفيديو، وراح اسال مريومه شنو اثمن شيء حصلته بهاي اللعبة، تمام؟ وهي راح تسالني وراويكم الاشياء اللي محصلها انا والاشياء اللي حصلتها مريومه، وقدرونا شنو الاشياء اللي حصلتها انا ومريومه، يعني شنو الاحلى، شنو الحظ حلو، تمام؟ يلا يا شباب هسه اسال مريومه، مريومه شنو الاشياء اللي حصلتيها حلوة؟ حصلت اول شيء هذه. ايه تمام؟ وهاي شباب يعني تعرفونها كذا، هاي قدامكم حصلتها اثمن شيء. اربعة. أربعة يعني نقول ذني اثمن شيء، فأنا ذني حصلت هذا الكفر مال iPad، سيارة، كفر. اثمن شيء عنده هي هاي. واثمن شيء حصلتها انا هاي. انتم كتبوا لنا شباب من تحبون اكثر، هذه لو طوبة؟ تمام؟ بالتعليقات. يلا كتبوا لنا بالتعليقات. السلاح بقي like لو اطقك، حطينا like. لا يلا طوبة لو السلاح، تمام؟ يلا يا شباب هسه هنا انتهى الفيديو، لا تنسونا بال like والاشتراك في القناة، يشترك، واذا عجبتكم الحلقة اكتبوا لنا ننزلكم جزء ثاني. وشنو الجزء الثاني؟ مفاجاة full، الله شاهد full، بيها اشياء كلش قوية انا موصى عليها انا، فحيجيبونها لي. فخلينا نكمل، خلينا نكمل، راح من الكعبة، خلينا نكمل. انا بربك لا اطقي. ما خلينا نكمل. لا حلوة حلوة صراحة، حلوة يا حلوة والله، يا حلوة يا حلوة. يلا هاي، فاحنا ما علينا لهنا ينتهي الفيديو، فلا ما خليت like، واذا خليت like تبكيتك بعد انا اخوك خلي like. يلا تحياتي للجميع وربي يوفقكم، مع السلامة، يلا bye.